أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نذير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا جابر العدم الكسير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.